عمركم ما تحقروا العاقل ولا اللي يحشم، تحقروا العاقل بالعين وتستحقروا منه وتقللوا من قيمته وتضحكوا عليه وتجوزوه كافي في وجهه وفي قدام عينيه هو يشوف. jamais واحد اللي يكون عاقل وما يهدرش، يهدر غير كي توالم، تحسبوه عقون، parce que نهار اللي ينطق ويهدر كلمة واحدة تقدروا ما تزيدوش كامل توروا وجهكم، غير parce que كي يهدر هدره اللي تسوى، والهدره اللي توزن، والهدره اللي بقيمتها، والهدره اللي كاينه، والهدره اللي سكتكم. donc حبيت نقول jamais تحقروا العاقل، jamais تحقروا اللي يحشم واللي يسكت لكم، اللي يسكت لكم. donc اللي تحقروا يعميك.